السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في هذا الدرس. نعود مرة أخرى لكي نكمل دورة الفايربيس. بداية رمضان مبارك، رمضان كريم علينا وعليكم أجمعين. نكمل معا دورة الفايربيس. أحيانا يحصل انقطاع بسبب بعض الظروف، لكن نعود الآن لكي نستكمل دورة الفايربيس. نبدأ الآن بتكوين تطبيق متكامل. نحن في الدرسين السابقين قمنا بشرح كيف تكتب للفايربيس، يعني كيف تضع البيانات في داخل الفايربيس، وكذلك درس يوضح لك كيف تقوم بقراءة هذه البيانات. تكلمنا عن هذه النقطة بشكل مفصل في الدرسين السابقين. نبدأ الآن نعطي تطبيق متكامل لكي تتوضح الصورة أكثر ولكي يترسخ مفهوم الرايت والريد في الفايربيس. فنبدأ في هذا الدرس والدروس القادمة بإنشاء تطبيق ملاحظات نوتس. هذا التطبيق ستتعلم من خلاله الكثير من الأمور. عندما تقوم بفتح التطبيق، طبعا أنا قمت بتصميم التطبيق في الإكس كود، فلذلك دعونا نقوم بتشغيله. لاحظوا التطبيق كيف يكون. عندما تقوم بتشغيل التطبيق يكون التطبيق بهذا الشكل، يظهر لك الملاحظات التي قمت بإضافتها. طبعا هذه الملاحظات تحفظ أونلاين، يعني تحفظ في الفايربيس، وبمجرد أن تقوم بفتح التطبيق يقوم التطبيق باسترداد هذه البيانات من الفايربيس ويظهر لك بهذا الشكل في الليست فيو. إذن هذه الملاحظات عبارة عن ملاحظات أنت قمت بإضافتها. عندما تضغط على هذا البوتون سيظهر لك الاليرت دايلوج. أيضا تحدثنا عن الاليرت دايلوج في دورة الأندرويد، يمكنكم مراجعة هذه الدروس. ففي هذا الدايلوج يطلب منك enter title، عنوان التايتل أو عنوان الملاحظة، وenter note، محتوى الملاحظة. بمجرد أن تضغط على الآد يتم أخذ العنوان وكذلك المحتوى، يتم أخذه ووضعه أين؟ ووضعه في الفايربيس، ومن ثم يتم استرداده في داخل الليست فيو. يعني بمجرد أن تكتب عنوان الملاحظة ومحتوى الملاحظة وتضغط على الآد سيتم إضافة هذه الملاحظة في داخل الليست فيو بعد أن تم حفظه في الفايربيس. لو ترى الآن هنا كل ملاحظة يحتوي على إيش؟ يحتوي على تايم. ففي هذه الحالة ستتعلم كيف تضيف الوقت في الفايربيس وكيف تقوم باسترداد هذا الوقت. هذه ميزة جدا جميلة يجب أن تتعلمه. النقطة الأخرى، عندما تضغط على أي ملاحظة، يعني مثلا أنت تريد أن تحذف ملاحظة معينة من الليست فيو أو تريد أن تقوم بالتعديل على الملاحظة، في هذه الحالة أيضا ستتعلم كيف تعدل على البيانات الموجودة في الفايربيس أو كيف تقوم بحذف بيانات من الفايربيس. فبمجرد أن تضغط بشكل مستمر على النوت الملاحظة يظهر لك alert dialog يقول لك edit title، يعني تصحيح أو تعديل الملاحظة أو تعديل محتوى الملاحظة. بمجرد أن تضغط على الأبديت سيتم تحديث هذه الملاحظة، أو تريد حذف هذه الملاحظة فبمجرد أن تضغط على الديليت سيتم حذف ذلك الملاحظة. إذن في هذا الدرس والدروس القادمة سنقوم بإذن الله بتكوين هذا التطبيق المتكامل، وتتعلم من خلال هذا التطبيق أمور كثيرة. في هذا الدرس دعونا نقوم بإنشاء البروجكت لكي نبدأ من الدرس القادم بتكوين هذا التطبيق خطوة بخطوة. نضغط على Start New Project، نضغط Include Kotlin Support. هنا نحدد اسم التطبيق، أعطي اسم مثلا Notes، ممكن تعطي اسم آخر. Next، وهنا أختار Lollipop الإصدار، أضغط Next، Empty Activity Next، وأضغط هنا Finish. الآن مثل ما نلاحظ اكتمل إنشاء البروجكت. من الدرس القادم سنبدأ بهذا التطبيق، لكن قبل أن أنهي هذا الفيديو هنالك كثير من الأشخاص يبحثون عن دورة الفايربيس مع الكوتلن، وبالتحديد ما يخص الأندرويد. فنرجو منكم أن تقوموا بمشاركة رابط القناة ورابط هذا الدرس لكي تعم الفائدة على الجميع.